سلام جماعة. يوم اللي حطيت الفيديو كنت مسوية فيه صوصة كراميل آيس لاتيه. وايد سألوني عن الصلصة هذه، صلصة الكراميل من وين جبتها. بالكويت أنا كنت محصلتها من سيتي سنتر السالمية، بس مو دايما، أغلب الوقت تكون خالصة. بعدين لقيت في مكان أونلاين، موقع أونلاين يبيعها، لكن بس موجود بالكويت، يوصل بس للكويت. ففي وايد ناس برا الكويت قالوا لي احنا ما حصلناها، مو محصلينها، ودنا يكون عندنا صلصة كراميل. فاليوم ان شاء الله راح اسوي لكم صلصة كراميل بمكونات تلقونها بكل ديرة، فما راح تتأذون. يعني اللي يحب الكراميل اليوم راح يستانس. فاليوم ان شاء الله راح اسوي لكم 3 صلصات كراميل. اول نوع راح يكون شيء كذي سائل ماي، عشان تستخدمونه مع مشروباتكم باردة أو حارة، نفس اللي يستخدمونهم بالكافيهات. النوع الثاني راح يكون صلصة كراميل أصلي كذي، اللي يكون خاثر ولزج ولذيذ ومن أروع ما يمكن. الثالثة راح تكون نفس الصلصة الثانية، بس راح أزيدها ملح على أساس تصير صلصة كراميل. والحلو في الوصفات هذه بأنها وايد لذيذة، كلها لذيذة، سهلة سريعة، والمكونات مالتها بسيطة، موجودة في كل ديرة. فاللي يحب الكراميل اليوم أموره مضبوطة إن شاء الله. الحين خلينا نسوي أول نوع. أول نوع راح يكون من هذا اللي صاير مثل ماي. راح أسوي الكميات، ما راح أسويها كبيرة، إذا أنتم تحبون الصلصات ممكن تزيدونها. أول شي راح أحط 3 كوب ماي و3 كوب محلي، نفس اللي أمس سويته مع الشيرة. أنا مستخدمة هني ستيفيانا مثل ما وريتكم أمس في فيديو الشيرة. انتم ما تبون تستخدمون ستيفيانا، استخدموا اي نوع محلي انتم تحبونه ومرتاحين له. بس ديروا بالكم ان في بعض المحليات لما تطبخ على النار وترد تبرد راح تتصلب، تصير يابسه، فهذا الشيء بس ديروا بالكم منه. غير كذي اي نوع انتم تحبونه عادي استخدموه. حطيت الحين المحلي مع الماي على النار على اساس يذوب المحلي، نفس امس طريقه الشيره. انطر لغايه ما المحلي يذوب عدل بالماي ويصير الماي لونه شفاف. شوف الحين الماي صار لونه شفاف، معناته المحلي ذاب فيه 100%. راح اشيله على النار الحين واوريكم شو راح ازيد عليه. الحين هذا عبارة عن ماي حالي، ما في اي نكهة ثانية. شفت وايد وصفات على اليوتيوب يسوون من انواع مثلا اريثريتول او زايليتول وكذا، واذا خليتوه على النار مده يبتدي يطلع لون، يصير فيه لون كهرماني، كانه كراميل خفيف مثل اللون هذا، يصير فيه لون كذي بس على اخف. لكن ترى جربته لونه كراميل بس طعمه ابدا مو كراميل، ما في اي طعم، مجرد لونه شوي تغير، صار بدال شفاف صار لونه شوي على اصفر، بس كطعم لا ابدا مو طعم كراميل. طيب انا شنو ممكن اضيف له علشان اسوي طعمه كراميل؟ اذا بتضيفون نكهه ما سوينا شيء. انا ابي اسوي صلصه ان الكل في كل مكان بالعالم يقدر يسويها بدون ما يضطر انه يشتري شيء اضافي. النكهات نكهه الكراميل وكذا مو متوفره في كل الدول، فانا ابي شيء الكل يقدر يسويه وين ما كان. الحين خل اوريكم شو اللي راح اضيفه يعطي نكهه الكراميل. عندنا هني دبس التمر، هاي دبس التمر، اي دبس حالي، دبس العنب، دبس الخروب، اي دبس يكون حالي. دبس الرمان لا ما ينفع لان دبس الرمان فيه حموضه. اي دبس عادي بس شنو ما يكون ضايفي له سكر، يكون دبس صافي 100%. انا هني عندي دبس التمر. دبس التمر الملعقه الكبيره فيها 14 جرام نت كارب، الملعقة الكبيرة فيها 3 ملاعق صغيرة، يعني الملعقة الصغيرة يطلع فيها قد 4.5 جرام نت كارب. اوكي، بس انا ما راح استخدم حتى ملعقة صغيرة. شوفوا ايش كثر بستخدم. هذه ملعقة صغيرة، ملعقة الشاي، بس اغطسها لربعها. سوري ما صورتها، بس شوفوا اغطسها لربعها، بس غطستها ما خذيت يعني حتى مو ربع الملعقة، بس هذه راح احطها واذوبها بالماء. هذه الكمية الصغيرة راح تعطي لون كراميل، وهم راح تعطي طعم كراميل، لان طعم الدبس قريب من طعم الكراميل، ما راح يفرق ابدا. شوفوا وشفتوا الكمية ايش كثر قليلة، فابدا ما تكون لها حسبة. وهالكمية هذه انتم ما راح تستخدمونها في وجبة واحدة، راح تستخدمون منها على الاقل 3 مرات حق مشروبكم مثلا. فالكمية ابدا ما لها حسبة، ما في كار، ما راح تعتبر كار. شوفوا الحين لونها، هذه الحين الصلصة لونها كراميل
وطعمها كراميل خفيف. شوفوا كأنها صلصة. هذه شوفوا هاي الصلصة الجاهزة الصناعية، وشوفوا هذه الصلصة اللي سويتها، أعطيتها طعم الكراميل ولون الكراميل عن طريق إني استخدمت دبس التمر، وكمية شفتوا الكمية جدا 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 قليلة. فأبدا هذا ما يصير له أي حسبة، حتى ربع جرام نت كارب. لو حتى بتستخدمون الكمية هذه كلها، حتى ربع جرام نت كارب ما راح يكون فيها على الحسبة اللي احنا حسبناها. فشوفوا نفس اللون، وجربت الطعم، طعم كراميل، نفس الشيء نفس الشيء نفس الشيء. انتوا وينكم موجودين؟ في سوريا، في مصر، في المغرب، بالسعودية، بالكويت، وما حصلتوا الصلصة هذه، أي مكان أنتوا فيه راح يكون عندكم محل كيتو، عندكم ماي، وعندكم أي نوع دبس. وهذه صلصة الكراميل الأولى. الحين بسوي لكم صلصة الكراميل الثانية. الصلصة هذه اللي تكون كذي قوي، اللي يحطوا لكم إياها بالكاكاو، يحطوا لكم إياها بالمحلات فوق الكيك وغيره. نفسها طعمها كراميل أصلي 100%. كل اللي ذاقوها ما قدروا يعرفون إن هذه صلصة كراميل كيتو. طعمها جدا لذيذ، ومكوناتها بسيطة ومتوفرة كل مكان. أول شيء عندنا هني زبدة، حاطة هني 20 جرام زبدة بالبات. عندي هني ثلث كوب كريمة سائلة، أنا مستخدمة KDD. أي كريمة سائلة تقدرون تستخدمونها، بس لا يكون ضايفين لها نشا أو سكريات، تكون كريمة طبيعية وتكون دسمة. لا تستخدمون شيء لايت، تستخدمون ما عندناش في الكيتو شيء اسمه لايت وقليل دسم. كريمة سائلة دسمة كاملة الدسم. عندنا هني ثلث كوب محلي، أنا مستخدمة ستيفيانا، استخدموا اللي تبونه، بس في أنواع راح تتصلب عندكم. راح أحط شوية ملح، وعندي هني فانيليا سائلة، أي نوع فانيليا عندكم تحبونها تستخدمونها. الحين هذه الزبدة راح أحطها على النار أوريكم. هذه الزبدة حطتها على النار علشان تذوب. الحين هذه الخطوة حيل مهمة، تظلون عند الزبدة ما توخرون عنها. أبيها تذوب وتغلي لغاية ما يصير فيها لون حمار، تتحمر عندنا، يصير لونها بندق. هذا الفرنسيين يسمونها بورنوازيت، يعني الزبدة اللي صاير لونها لون بندق. الزبدة فيها شوية مواد صلبة للحين موجودة فيها من الحليب. المادة هذه، المواد اللي موجودة فيها بالزبدة، لما تتحمر راح تعطي طعم كراميل. هذا أساس طعم الكراميل اللي راح يطلع عندنا بالصلصة. بس ما تبخرون منها، لأن بثواني تتحول من زبدة صفراء لزبدة بنية. وإذا طولتوا عليها وصار البني بني غامج أو أسود، خلاص لازم تقطونه تسوون غيره، لأنه راح يصير طعمه مر وراح يخرب لكم الصلصة. تظلون عنده تطالعونه، ديرون بالكم إن أول ما يصير لونه بني فاتح مثل لون البندق تشيلونه من على النار. شوفوا الحين لونها بدأ يتغير شوي، حتى تبتدون تشمون ريحة الكراميل. اللي يعرف ريحة الصهان، ريحته مثل الصهان بادية. ما توخرون عنه، خلوكم عنده، نبي لونه بس يصير بني. شوفوا وانا قاعد اكلمكم خلال ثواني شوفوا لونه تغير. بس هذا كفاية، لأن إذا زودتوا عليه راح يمرر. الحين هذا وايد ضروري تنتبهوا له، انكم تشيلونه من على النار. الخطوات اللي بسويها الحين ما تسوونها على النار، لأن إذا سويتوها على النار ممكن تفور وتحرق ايدكم. توخرون عن النار علشان تهدى الزبدة شوي، لأن الحين راح نحط فوقه الكريمة السائلة. تجيبون ثلث كوب كريمة سائلة، وشوي شوي ديروا بالكم تحطون فوقه. بسم الله. لو كنتم مخلين الزبدة على النار كان فار عليكم. لما تشيلونه تخلونه يهدى هالثانيتين هذيلي، شوفوا شلون فرق. تحطون الكريمة السائلة، تحطون محلي، تحطون الحين ذرات بسيطة من ملح بحر، أنا حاطة أي ملح تبون، وشوية فانيليا، أي نوع فانيليا عندكم تحبون طعمها تحطون شوية. هذا قد نص ملعقة صغيرة. تخلطونه وراح أرد على النار علشان كل شيء يذوب مع بعضه. خلوها الحين تطبخ علشان يذوب الشكر فيه. المحلي ذاب فيه، بس ما راح أشيل الحين، بخليه يطبخ بعد
علشان تظل الزبدة تتحمر والكريمة تتكثف وتصير عندنا صلصة كذي قوي وكثيفة وحلوة. بس كلها تسوونه على نار هادية، لا تستعجلون عليه. شوفي هذه الحين ظلت تغلي على النار تقريبا دقيقة، اللون صار شوي أغمج وقاعد تصير أكثف. أعتقد كذي كفاية، راح أشيلها وأوريكم بالأخير شلون صايرة. هي توني شلتها من على النار، بس حسه كذي على أساس إنها تهدى والفقاعات تروح. شوفوا لونها كراميل، وهذه بعدين لما تبرد راح تدخن أكثر. طعمها كراميل أصلي أبدا، ما يفرق عن الكراميل اللي تشوفونه بالكاكاو. شايفين الكاكاو البنفسجي اللي فيه بندق اللي موجود في ماكنتوش؟ بس مو الحين اللي مخربين طعمه، لا، الطعم القديم الروعة، طعمها نفس الشيء. شوفوا هذه صلصة الكراميل الثانية، وايد حلوة وايد لذيذة وراح تكثف أكثر. أوريكم لما تبرد شلون راح تكثف. طعمها خيالي، كأنها كراميل أصلي. الحين راح أسوي الصلصة الثالثة، السولتد كراميل أو صلصة الكراميل المالحة، نفسها الصلصة الثانية اللي توني سويتها. عندي هني 20 جرام زبدة، 3 كوب كريمة سائلة دسمة، أنا مستخدمة KDD، 3 كوب محلي كيتو، أنا مستخدمة ستيفيانا، استخدموا اللي تبونه، بس مثل ما قلت لكم ديروا بالكم بعضهم راح يتصلبون معاكم. عندي الفانيليا السائلة هني، أي نوع فانيليا تقدرون تستخدمون، وعندي ملح البحر. هذا الحين راح أحطه على النار، راح أسوي فيها نفس ما سويت بالصلصة اللي قبلها. شلتها من على النار، شوفوا لونها صار بني مثل بندق. الحين نفس الشيء راح أضيف لها. بسم الله. ديرون بالكم وايد من الخطوة هذه، ضروري تشيلونه من على النار، لا تكون الزبدة وايد باردة وتحطون عليها كريمة، قصدي الزبدة تكون وايد حارة وقاعد تغلي وعلى النار بتون تحطوا لها كريمة باردة، راح تفور عليكم، ممكن تحوشكم تحرقكم. الحين هذا المحلي 3 كوب كريمة، 3 كوب محلي، صبة فانيليا. هني الفرق الوحيد لأنها سلطة كراميل، فراح أحط لها نص ملعقة صغيرة من ملح البحر على أساس إنه يبين فيها طعم الملح، وراح أردها على النار، أخلطها وأخليها تذوب وتطبخ نفس الصلصة اللي قبلها، بس هذه راح تصير سلطة كراميل. شوفوا اللون بني من الزبدة اللي تحمرت. بس خليها الحين تطبخ وأوريكم بالأخير. هذه الحين بعد ما طبخت يمكن أخذت دقيقتين 3 كذي، أعتقد كفاية. شوفوها، أشيلها من على النار الحين. راح تشوفوا الحين لونها، بس خل تروح الفقاعات. شوفوها، لون كراميل، طعمها روعة، طعمها أصلي أبدا، مو طعم شي كيتو. فرغونها بالغرشة، تخلون الغراش مفتوحين لغاية ما تبرد الصلصات عدل، لا تسكرونهم وهم للحين حارين، على أساس إن تنحفظ الحرارة الصلصة أكثر، ما يصير فيها بخار ورطوبة. أنا الحين الصلصة اللي سويتها قبل يومين حطيتها بالثلاجة، حطيتها يوم كامل برا ما صار فيها أي شيء، الحين بالثلاجة ما صار فيها أي شيء وما صارت صلبة، للحين قوي مثل صلصة كراميل عادية. هذه صلصة كراميل، وهذه الكراميل، وهذا شراب الكراميل، هذا الكراميل سيرب، صلصة كراميل عادية وصلصة كراميل بالملح المملحة. بس بقول لكم شيء بليز، كيتو تقدرون تستخدمونهم بس بليز خلوا الكيتو انظف، يعني هذيلي لا تخلون شيء يومي بحياتكم.
وقت اللي تشتهون بس يعني مرة بالأسبوع، مرتين بالكثير، خلي يكون الكيتو مالكم أنظف وطبيعي أكثر. هذيل استخدموهم بس قد إن أنتم ما تملون، ما تحسون إن لا محرومين مو قادرين ما عندنا شو نسوي بس ملينا. هذا بس يساعدكم إنكم تكملون على الكيتو، ما تخلونه أساسي. يعني شوفوا مثلا هذه صلصة الكراميل، أنا أستخدم أشياء كذي لكن بقلة. هاي بطل صلصة الكراميل شريتها شهر 10 السنة اللي طافت، إحنا الحين شهر 8، يعني صار لها 10 أشهر عندي، وشوفوا للحين فيها ثلثها. استخدامي قليل، استخدم لكن استخدامي قليل، بس استخدم وقت اللي احس انه ما لا ابي شيء غير، ابي شوي شيء يساعدني اني انا اتحمل الكيتو وما احس اني انا محرومة. فسووهم، استخدموهم، عليكم بالعافية، بس تكفون، لا تزيدونها ولا تخلونه شيء يومي، خلوا النظام مالكم انظف من كذي. هذا بس كمساعدة انكم تكملون عليه. لما يبردون راح اوريكم التكستشر مالهم. شوفوا هذه صوصات الكراميل بعد ما بردوا، هذه السائلة اول واحدة اللي سويتها، وهني عندنا الكراميل الاولى اللي سويتها، الكراميل العادية. شوفوا التكستشر مالها، طعمها روعة ولا كأنه كراميل كيتو. وهذه الثانية سولتد كراميل، شوفوا من اروع ما يمكن الصلصات، وطعمهم من اروع ما يمكن. هاي مصاصات الكراميل الكيتو، ان شاء الله تجربونها وتعجبكم.